صار عندنا حادث، سيارة واقفة. زين. سيارة واقفة. زين. واجى البهادلي يم مطعم الصادق بساعة ال 83. نعم. وعنده دراجة البهادلي. نعم. خلي يسمعون عشايرنا الكرام. نعم. والسايق نازل بالسيارة. زين. راح يشتري اكل، جهالة، ما اعرف شنو. نعم. وجا البهادلي عنده دراجة ودعمه من ورا وانقلب ومات. هسه رجال ما يدري. زين. سيارته على الشارع. زين. وبالتحديد خلينا نقول لهم مطعم الصادق البطالبيه. نعم. بالضبط. فاجوا ذول الناس قالوا له ترى واحد اندعم يمك وخذوه ومشى وهم طلع بهادلي. زين. اجوني البهادي قالوا هذا شلون وما ادري شلون، هو صرخي من صرخي. نعم. حتى بالتحديد اعطيه. نعم. اجوني سالني طول تليفونه خابرته، قلت له روح اقرا فاتحة، بس قرايه فاتحة. زين. عط ولا تاخذ، قلت وانا جاي بخذكم مشتد وانا بالخدمة. اما هاي سالفتي، خاف يقولون لك لا جيتني لا قريت فاتحة لا وصلت، هاي اكو بعض العشائر تدور بها سوالف. زين. حتى تاخذ فلوس. زين. انا وجهتك. نعم. قلت له انت كل شيء ما عليك. زين. اجى قرا فاتحة وراح. ربعنا ايش قالوا؟ قالوا كنا ما جاي، قلنا شلون ما جيتنا، شلون ما كذا، قلت لهم لا انا اللي وجهتك. قلت له قرا فاتحة وكل شيء ما عليك، لا اخذنا فصل ولا حسينا، وقلنا له الله وياكم محمد واحد، رجال ما علي ذنب. الله. ما علي ذنب. هنيئا لك. هاي وحده. الثانية من يحكي الاعلام يسمعون. زين.